السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير. هذا الفيديو غنديرو مخصوص للبنت اللي سولاتني على الماكينة د السورجيش من ماركة عندي. انا غنصورها لك باش تشوفيها وتشوفي الماركة اللي عندي. بالنسبة لي انا راه خديتها مستعملة ماشي جديده، ولكن خرجت مزيانه، الله يعمرها دار. كنظن السمية ديال ديك البنت صنعت بلادي، هي صنعت بلادي. انا غنصور لك اختي الماكينة تشوفيها كيف دايره، والا ما كتفهميش فيهم من الاحسن شوفي شي معلم اللي كيكون كيصاوب الماكن ولا هذا، وهو ينصحك ويختار لك الماكينة اللي مزيانه. نتمنى تلقاي شي حاجة زوينة. ها انت اختي، هذه الماكينة اللي عندي انا quatre fils، ولكن كنخدم غير ب trois fils حيت كنخدم البلدي بزاف. سميتها برودي. برودي كاينه هنا شوية كتبان سميه، وكاينه هنا برودي. هاد اللي عندي انا المانية وقيله ديال الالمان. المهم خرجت تبارك الله الحمد لله زوينة. كما قلت لك راني شاريها مستعملة. بالنسبة للطابله ديالها هي هذه، راه كانت كبيرة انا نقصت منها على حساب l'espace، والموتور ديالها راه كبير. انتي كتشوفي الموتور ديالها راه كبير ثقيلة. الا لقيتي بحالها وكانت خدامه مزيانه ندير لك تسمعي الموتور. الموتور ديالها ما كيتسمعش بزاف، الصوت ديالها قليل. هذا هو الجهد ديال الموتور. شفتي ها السمية ساهله حتى في التركاب ديال الخيط.